مثال حي: في الربيع تتفتح الأزهار في الحدائق. أن حرف الجر يفيد الظرفية الزمنية أيضاً، مثل في المساء وفي الربيع أي وقت الربيع. يفيد حرف الجر في السببية، مثل جملة دخل الطالب الجامعة في اجتهاده، أي بسبب اجتهاده. أسعدنا لقاء حرف الجر ومعرفة ماذا يفيد لكم منا. أجمل تحية والسلام عليكم. مع السلامة. انتظرونا مع صديقي حرف الجر الباء. وداعاً يا صديقي. وداعاً، أنا ذاهب بسرعة الريح